أهلا معكم زيرو، واليوم عندنا تجميعة من الفئة المتوسطة ب$750 تقريبا. قبل نبدأ المقطع لا تنسى لايك والاشتراك ويلا نبدأ. أول شيء بالنسبة للكارت فاحنا راجعناه من قبل، وهذا المقطع إذا حاب تشوفه منفرد أو لحاله مع كامل العيوب وكيف شريته ب$500 إلخ. وأيضا المبرد قد راجعناه لحاله، مبرد اقتصادي ممتاز سعر $170 إلى $180 تقريبا. فبس يلا نبدأ. راح أبدأ مع بوكسينج المذر بورد. الكتيبات هذه كلها ما راح نحتاجها. يجي وياها كابلين ساتا اي او شيلد وبرقيين ام 2، وتحت راح نحصل المذر بورد نفسها. والتخزين اللي معانا ام 2 1 تيرا بايت جن 4 من كينغستون. طيب خلينا نبدا نجمع. اول شيء راح نركب الام 2 تركيبه جدا سهله، راح نحطه في المنفذ ماله، بعدين راح نشد على برغي من براغيه. الحين خلينا ننتقل للرامات، والرامات اللي عندنا كورسير فينجنز ار جي بي كيت 16 جيجا 3200 ميجا ترانسفير. وطريقة تركيب الرامات بسيطة، كل اللي عليك تسوي انك تفتح القفول حق اما الشانل 1 و3 او 2 و4 وتركبهم بالطريقة اللي قدامك مثل المقطع. طيب ننتقل للمعالج. المعالج اللي معانا رايزن 5 5600 العادي. راح احط لكم المعلومات مالت المعالج على الشاشه. المعالج جدا ممتاز وسعره حلو. يجي يا المبرد للسك ماله، ولكن مثل ما قلت انا راح استخدم مبرد منفصل من شركه ديب كول. وطريقة تركيب المعالج ايضا بسيطة، كل اللي عليك تسوي انك تفتح قفل المعالج عن طريق انك ترفع الذراع او قطعة الحديد هذه كلمة رايزن. بهذه الطريقة راح تكون المثلث الذهبي اللي فوق على اليسار راح تطابقه مع الزاوية اللي فوق على اليسار. الان لازم قبل لا ننزل المذر بورد في الكيس ان نفك قطع البلاستيك هذه، لان ما راح نحتاجها، ونحفظها في كرتون المذر بورد، لان هذه القطع مهمة لبعض المبردات المائية او الهوائية، ولكن انا ما راح احتاجها. ونجيب الكيس ونفك الباب اللي على الكيس. الكيس هذا يجي بباب يملك تفتحه او تسكره، ومثل ما تشوفوا الكيس يجي 4 مراوح ار جي بي. وطبعا شيء اساسي ان الكيس يجي كيسه يكون فيها كل البراغي اللي راح تحتاجهم، ويا الستاند اوف مال المذر بورد او القواعد مال المذر بورد اللي ما تركبهم من الاساس. طبعا هنا من باب الترتيب انا هنا حبيت اني افك المروحه الخلفيه واقلبها عشان الكيبل يكون اقرب للفتحه اللي راح ادخلها منها. الحين ناخذ اي او شيلد ونركبه بالطريقه اللي نفس ما ارويكم في المقطع. الدوائر الثلاث اللي تحت اللي هي حق تكون مداخل الصوت راح نخليها لتحت. انا هنا حبيت اني اخذ القواعد او الستاند اوف واثبتهم عشان اثبت معظم البلوط للمذر بورد اللي اثبت 4. طبعا هنا ما عليك من المبرد الستوك اللي انا مركبنه على المذر بورد، راح نركب المبرد اللي من ديب كول. ويفضل انك تجيب شيء يحفظ فيه براغي والستاند اوف. طيب نحتاج برغي بهذا الشكل عشان نثبت المذر بورد. في عندك مفترض ان في اكثر من حبه من هذا البرغي، احنا راح نحتاج 5 أو 6. طيب الحين خلينا ننتقل لتنظيم الكيابل قبل تركيب المبرد الهوائي. من الافضل لي اني ادخل كيبل الفرونت واليو اس بي من نفس الفتحه، وكيابل الباور والريستارت راح ادخلهم من هذه الفتحه، وكيبل اليو اس بي 3 راح ادخله من فتحه ال 24 بن. طيب خلينا نبدا نشبكهم. اول شيء راح اشبك اليو اس بي 3. الان خلينا نشبك كيبل الفرونت اوديو، والآن راح أشبك كيبل اليو اس بي 2.0 العادي. وأخيرا وليس آخرا خليني أشبك كيبل الفرونت. راح أحط لكم صورة توضح كيفية شبكهم بالضبط. مذر بوردات مو كلها نفس الشيء، هذا ترتيب المذر بورد اللي عندي.
الان راح ارتب الكيابل بشكل بسيط فقط عشان اركب المبرد بدون ما يكون في ازعاج. ننتقل للانبوكسنج مال المبرد. راح نحط ملبس على المبرد والمعالج نفسه، وراح افك الرامات. في حديدتين تجي المبرد يركبوا باثنين بلوط، وبما ان المعالج اللي راح نركب عليه المبرد هو معالج رايزن، فراح استخدم نفس الحديده او الباك بليت المعدن اللي تجي هي معالجات رايزن، وبعدين راح اركب عليها 4 قطع بلاستيكيه باللون البرتقالي يجوا هي المبرد. بعدين نبدا نشد البلوط واحد ورا الثاني على شكل حرف اكس اساس نوزع البرشر او الضغط نفسه. طبعا هنا لان المقطع مسرع فقد يبدو اني انا قاعد اشد بقوه، ولكن شده بهدوء، خذ وقتك خذ راحتك. الحين نبدا بعمليه تشبيك الاسلاك، والعمليه جدا سهله. المبرد راح يجي يا 3 كيابل، اتمنى يكون شرحي واضح. يعني انت يكون عندك 3 ويرات، راح تشبك الاول اللي هو مال هيت سينك في كيبل مال المروحه اللي هو فيه اساسا 3 كيابل، يظل معك كيبلين، كيبل راح تشبكه في المذر بورد، وكيبل راح تشبكه في كيبل الاضافي اللي يجي المبرد، والكيبل هذا اللي شبكته فيه راح تشبكه في المذر بورد مره ثانيه. بالنسبة لتركيب المروحة على الهيت سينك، فالمكان ضيق وما كان يديني اصور فصورتها لكم من برا. تركيبها جدا سهل، في 4 حدايد يجوا ويا المبرد، راح تاخذ 2 منهم تدخلهم في الاماكن المخصصة اللي هي منقوبة في المروحة، وبعدين تسوي لها فليب الى جهة المبرد وتدخلها بين الشفرات مال الهيت سينك. تركيبها جدا سهل وبسيط. الخطوة الأخيرة ترجع الرامات، وكذا مبروك عليك تكون ركبت المبرد. الآن ننتقل للأنبوكسينج مال الباور سبلاي. بالنسبة لطريقة التركيب فراح ننزله من فوق وراح نثبته ب4 بلوط من ورا، وكذا يكون تركب. طريقة تركيبه سهلة جدا. وبالنسبة لتشبيك كيابل الباور، خلينا نبدأ مع 24 بن. راح نشبكه بهذه المنطقة في كليبس يركب بطريقة واحدة، ما راح تضيع في تركيبه. بالنسبة للكيبل المعالج فيجي 4+4 نفس الشيء في كليبس، ما راح تضيع في تركيبه، يركب بطريقة واحدة بس. وبالنسبة لكيبل الكارت فراح نسحبه من تحت، وراح نفتح القفل مال المدخل بيسا اكسبرس ونثبت الكارت.
ونشبك كيبل الكارت اللي هو 6+2. وبعدين نشد له بلطين. يظل تشبيك المراوح والكيبل مانجمنت. بالنسبة لتشبيك المراوح راح ناخذ الهاب مالهم، راح نشبك فيه كيبل الباور، نشبكه في الباور سبلاي عن طريق كيبل المولكس. بعدين راح نشبك فيه الكيبل حق نتحكم في الRGB، ونشبك الكيبل هذا في المذر بورد، وراح نشبك ال4 كيابل مال المراوح في الهاب نفسه. فخلينا نبدأ بالبشمارك. أول شيء عندنا برنامج سينبنش R23، بعدين راح ننتقل للألعاب، فأترككم مع البشمارك.
مثل ما شفت عزيزي المشاهد، هذه كانت تجميعة خرافية، والسعر ممتاز، الأداء فوق الممتاز، الشكل جميل جدا. إذا أنت مهتم بالقطع أو بالتجميعة اللي جمعتها في هذا الفيديو، فراح تحصل روابط الشراء في الديسكربشن كلهم. وبس، هذا كان كل شيء معي لليوم. شكرا للمتابعة، أشوفكم في المقطع الجاي. بيس.